السلام عليكم ومرحبا بكم. انا سميتي عبد الرحيم، واليوم بغيت نعاود لكم واحد القصه اللي زعما قريبه على قلبي، وزعما غيرت ليا البيرسبكتيف ولا وجهه النظر ديالي على الحياه اون جينيرال، اللي هي ليستوار ديالي مع الكسوه الحمراء. الكسوه الحمراء. هو الصراحه انا اول مره غنجي لبريطانيا جيت هذه في 3 سنين، يعني في 2017. ما كنتش كنعرف حتى شي واحد نهائيا، لانني جيت من ديك الساعه كان صيفطوني لهولندا. وهاد القصه غنعاود لكم ديجا من بعد اون ديتاي. آه، وجابوني لهاد المدينه اللي سميتها كارديف، اللي ما كنعرف فيها حتى شي واحد، وما كنتش كاع كنعرف ليكزيستونس ديالها ولا فين كاينه في الخريطه. ديكو كنت بوحدي، ما كنعرف حتى شي واحد. آه، حتى واحد بمعنى الكلمه. ديكو خلى لي هادشي نكون ديبريمي، وكنبغي بغيت غير نخرج من المدينه، وحيت انا بالنسبه لي بريطانيا هي لندن. هي لندن ولا مانشستر، هما هادشي اللي كنا كنسمعوا، ولا بيرمنغهام. وصافي فاش القضيه ديالي مع اللجوء تعقدات اكثر، فكرت انني نقلب على دي جروب ال جي بي تي باش نتلاقى مع ناس جداد ونتلاقى مع صحاب، لانني ما كانوش عندي صحاب نهائيا. وفعلا تلاقيت واحد الجروب سميتو جليتر كامري. وتما في ذاك الجروب تلاقيت مع مجموعه ديال الناس، ومنهم شروق العطار. وبهذه المناسبه تنقول لكم الا كنتو كتحسوا براسكم بانكم بوحدكم في شي مدينه، سيرتو الا كنتو خارجين من المغرب، انترنت وقلبوا على دي جروب، ولا دي جروب دو سوتيان، ولا مجموعات ديال الدعم على ال جي بي تي، وتقدروا تلقاو تما اصحاب، وتقدروا تعرفوا على ناس جداد، والحياه تكون سهله بالنسبه لكم. كما قلت لكم تما تلاقيت مع شروق العطار، اللي هي واحد المصريه اكتيفيست على حقوق اللاجئين وكذلك المثليين في مصر، مجتمع الميم والمجتمع الميم في مصر. في 2017 الا كنتو كتعقلوا معايا، كان واحد ديك الساعه الجروب ديال المشروع ليلى كان دار واحد الحفله في مصر. وواحد خينا المهم هز الدرابو ديال ال جي بي تي، هذا اللي ورايا. الحكومه المصريه شداتو، وشدات معاه 51 واحد. 51 اللي كان مشتبه بهم انهم تاهما كذلك مثليين، مشتبه بهم. وشروق بكونها انها فاعله في حقوق المثليين، بغات دير واحد ديمونستراسيون ولا واحد التظاهره باش تقول لا لهذا الشيء. وانا بالضحك بالضحك قلت لها هي نجيب تكشيطي، هي نجيب تكشيطي ونسطحوا الربح. وهي تقول لي عافاك جيبها ودير لنا شي حاجه، وهذه انا تقول لها اختي غير بشويه عليك، غير كنضحك معاك قالت لك لا اون فريمون بيزوان دو فيزيبيليتي، وهذه نقول لها صافي ماشي مشكل، سون سافوار لا لوكاسيون، بلا ما عرفتش فين البلاصه فين كاينه. وبيان سور هي دارت، بيان سور بالموافقه ديالي، دارت بان راه عندنا ان بيلي دانسر وهذه. حتى كنتصدم وتنلقى بانها اون فيت راه كوين ستريت اللي كاين هنا في كارديف، اللي هو بحال الشارع الا كنتو في كازا، بحال ساحه ماريشال، بحال ساحه ماريشال في كازا. درت على راسي. وانا راه ما عنديش لا كسوه، لا ما عندي لا تكشيطه لا كسوه، راه غير بالضحك. ونهار فاش مشيت لتما، لابس الجين ديالي ولابس القميجه ديالي، وهي تقول لي فين هي الكسوه ديالك، واش انت قلتي لي غنجيب كسوه وهادي قلت لها لا راه غير كنضحك معاك، راه كنت غير كنضحك معاك. وهي تقول لي واش غتشطح لينا، قلت لها ما عنديش مشكل. صافي شطحت على واحد الاغنيه سميتها حكيم. شطحت، عرفتي راه هنايا في اوروبا غير حرك غير شويه كتبان بحال انت هو في عبدو ولا دينا راقصه. داكشي اللي درت. يعني شطحت غير شويه، وما كيقول لك واه هادشي زوين، هادشي زوين. نقول لهم الله يخليكم، يعطيكم الخير، بارك الله فيكم. تما كانت واحد البنت اللي هي زعما صاحبتي بزاف دابا، اللي سميتها سوري. سوري مخرجي. اللي هي واحد الهنديه كانت ساكنه هنايا في كارديف، دابا راه رجعت الهند. كانت ساكنه هنا في كارديف. وكانت عندها واحد الحفله خيريه ديال باش بغات تدعم واحد القهوه في الهند. وهي تقول لي عافاك عبد الرحيم، راه شطحتي في التظاهره ديال الشروق، واش بغيتي تشطح لي انا؟ غيكونوا في واحد الكافي سميتها غودي هو هنايا في بريطانيا، مالوغوزمون سدات دابا. قلت لها ماشي مشكل.
حيتاش انا سمع لا رياكسيون ديال داك البوبليك انا عجبتني ما نكذبش عليكم، وقلت ماشي مشكل يعني راه شي حاجه صعيبه. ولكن عيط هاد المره بغيت زعما يكون ان بيرفورمانس زعما بروفيسيونيل، وانا عيطت لشروق قلت لها شروق واش تلفيني شي كسوه من الكساوي ديالك؟ هي تقول لي ماشي مشكل. مشيت لعندها للدار، هي تبان لي الكسوه الحمراء، هزيتها لبستها جات قدي، وانا نقول اوكي. قلت لها غنشطح بها غير واحد شويه وغنرجع، غنشطح بها غير اليوم وغنرجع لك. قالت لي ما عنديش مشكل. مشيت انا النهار فاش غنكون في العمل الخيري مع زعما فاش جات قربت تجي نوبتي انايا، زعما قلبي سكتي غيقلب، قلبي غير سكت. ما بقيت عارف ما نقدم ما نوخر، مخلوع مدهشر، لان زعما انا ما عنديش مشكل انني نلبس اللباس ديال البنات، ولكن كان واحد المشكل كبير ماشي مشكل، واحد لا جورني ولا واحد الرحله كبيره حتى انني وصلت انني نقدر نلبس ديك الكسوه. لان فاش كنت صغير كنت زعما مبند شويه، شي شويه بزاف بيني وبينكم. والوالده ديالي كانت زعما حاضياني، عرفت شنو هي حاضياني؟ ديك احضي اي كما تنقولوا حنايا، احضي اي. يعني كيفاش كنلبس، كيفاش كنتمشى، كيفاش كنتحرك، كيفاش كندير هكا، كانت حاضياني بمعنى الكلمه. و حتى داك الحوايج ديالها زعما ما نديش الحق انني نقيسهم نهائيا. و وزعما هادشي كنخلق لي واحد المشكل، وكنخلق لي مشكل نفسي زعما ماشي معقد بمعنى الكلمه، زعما بلا ما نزوقها في الهضره كنت معقد. وكنت ديما الله ما شفتش هذا الفيديو، كنت ديما يعني كنخليها حتى كتخرج وكنمشي كنلبس لها شي كسوه ولا شي حاجه كنضرب بها في الطريق، غير كنفرغ فيها داكشي اللي بغيت وكنرجع للمالي وكندير بحال ما وقع والو. ديكو انا هاد القضيه زعما بقات واحده ليا في بالي. وفاش قلت لكم فاش جات داك النهار هادشي كله بدا تيرجع ليا المخيله ديالي. انا اون فيت الا طلعت داك ستيج وخدا ليا شي واحد التصويره وصلت للوالده ولا وصلت للدار، شنو غادي يوقع؟ شنو هي لا رياكسيون غادي تكون؟ وانا يلاه رجعت المياه لمجاريها. واللي قال لك لا تقول ليه، مي درتها وصافي. قلت صافي نعيش اللحظه وماشي مشكل. وفاش غطلعت للستيج حيدت غير القميجه مع الكسبه قصيره، ما قدرتش نحيد السروال. وكيقولوا لي زعما لا راه سميتو، كنقول لهم لا راه ما محسنش، ما ديرش لاستر لرجليا. هذه هي السبه باش خليت السروال. و يعني سيتي اكورد، سيتي زعما جاتني غريبه، ولكن الحمد لله زعما عاوتاني عجبهم الحال. وما كداش عليك حتى الراحه النفسيه ديالي، ارتحيت في النفسيه ديالي. المره الثالثه فاش غادي نشطح عاوتاني غنشطح بالكسوه الحمراء، كانت في واحد ليفينمون اللي سميتو ذا بيج كوير بيكنيك، اللي ما غاديش نعرف نترجمو بالدارجه صراحه تقال. ذا بيج كوير بيكنيك اللي هو دار واحد الايفينمون اون باراليل مع برايد، مع لان انا برايد خصك تخلص عليها، خصك تخلص 15 باوند اللي 150 درهم باش تدخل. ديكو مجموعه ديال الناس اقترحوا انهم يديروا هذه الحفله تكون باراليل، تكون غراتويتمون الناس اللي ما كيقدروش يخلصوا ديك 15 باوند واللي ما باغيينش يخلصوا ديك 15 باوند، حيت تقول لك بان البرايد خصها تكون ان ايفينمون غراتوي. هذا موضوع اخر خصنا نهضروا عليه، وغادي نديروا عليه فيديو. وصافي انا عيطوا لي عاوتاني قلت لهم ماشي مشكل نشطح لكم عاوتاني. ولكن هذه المره شطحت غير بالكسوه وما شطحتش بالسروال، وكان احساس رائع، احساس رائع ديال الحريه، ديال لا ليبرتي، ديال زعما واحد الضغط كبير كان عليا بحال حيدته. وانا هذا هو علاش جاي انا لاوروبا، باش انني نقدر نعيش الطريقه اللي بغيت انايا بكل شيء اللي بغيت انايا، يعني بدون ما نفكر، بدون ما نقول واش المجتمع غيقبلني ولا المجتمع ما غيقبلنيش، واش الا لبست هذا الشيء واش غيتقلق مني شي واحد، واش غنستفز شي واحد. هذه الكلمه اللي كتعاود مرارا وتكرارا على مجتمع الميم. وصافي زعما الحمد لله كان رائع. غير هو واحد السيد اللي سميتو كيرن كيرليب، اللي غنخلي لكم انستغرام ديالو لتحت، اللي هو مصور رائع، صورني
ولحها فيسبوك وطاقاني فيها، صوني بالكسوه الحمراء وطاقاني فيها. هذيك الكسوه تهزات بدات كدور في المغرب كله وهي توصل للدار. المهم سمعت الهضره على بقلبي، سمعت المهم دخلوا ما سمعوا ما زعما بلا ما نقول لكم شنو قالوا. ولكن الحمد لله دافعت على راسي. وكانوا ديما تيقولوا لي الدار انت راه ساكن في المغرب، احترم المغرب، تخرج لاوروبا ودير ما بغيتي. دابا انا فاش جيت لاوروبا بقيت كنسمع الهضره باقي، وانا نقول لهم انا صافي في اوروبا عندكم ما تقولوا لي. وصافي الحمد لله يعني تنساو الامر. وانا التجربه كلها مع هاد ما بغيتش ندخل لي ديتاي ديال العائله حتى زعما أمم. زعما نتمنى انكم تقبلوا هذه القضيه. و زعما الخلاصه ديال الامر من هاد ليستوار ديال الكسوه راه ماشي غير كسوه، ماشي غير حيت انها كسوه حمراء وعجباني ولبسها وسميتو، ولكن كنعرفوا بان ما كنحبش ناتاكي المجتمع نهائيا، هذه خصكم تعرفوا عليا. ولكن بارفوا تلقاو بان كاين واحد بوليسين كما تنقولوا حنايا، ولا واحد العتاب، واحد خصك تكون انت بحال كل شيء باش تقابل باش تقدر تعيش. وانا هاد القضيه كنت زعما بحال تعيشت معها وتقبلتها وقلت صافي ماشي مشكل، حتى انا خصني نكون بحال الناس باش نعيش بحال الناس. ولكن هذا الشيء كان كيأثر ليا بزاف على النفسيه ديالي، وكان كيكون واحد الصراع خايب، يعني خايب بمعنى الكلمه. و يعني هاد القضيه ديال فاش لبس الكسوه الحمراء وقع لي واحد التحرر من هذاك الايماج اللي كان حاطها ليا لونتوراج ديالي باش ما نهاجمش المجتمع ديالي، باش ما نهاجمش المجتمع كامل، نقول غير لونتوراج ديالي. وكان صعيب عليا انني نتخلص منها، وكان صعيب عليا انني ناخذ فيزيون ديالي ونمشي والحياه ديالي تمشي في الطريق ديال اللي بغيتها انايا. وهذيك فاش لبست ديك الكسوه الحمراء بحال مجموعه ديال القيود، بحال مجموعه ديال السلاسل تحيدوا عليا. واخا سمعت الهضره، واخا سمعت السبان، واخا مجموعه ديال صحابي في المغرب اللي كان عندهم الفيسبوك ديالي، حيت الفيسبوك ديالي من 2013 هو عندي، تصدموا فيا وقالوا كيفاش. وانا بعدا انا تصدمت بانهم تصدموا. ما عرفتش واش كانوا عاملين ولا ما عرفت مالهم. المهم ولكن حسيت براسي بانني ما بقيتش كنكذب على راسي. حسيت بانني جو سوي كي جو سوي و جو سوي فري، وان لا بيرسون اللي لبست الكسوه الحمراء ولا عبد الرحيم اللي لبس الكسوه الحمراء هو لو فري عبد الرحيم. والحمد لله. وانا دابا الحمد لله متصالح مع ذاتي، وباقي يعني كنحاول انني نتخلص من مجموعه ديال الاشياء اللي من الصغر وهي كتبنى. وان شاء الله لقى الطريق الصحيحه اللي انا غادي ليها. ونتمنى انكم نتوما تمشيو على داكشي اللي بغيتو، ديروا داكشي اللي بغيتو. ماشي ضروري ان نفس ليستواغ ديالي، ولكن ليستواغ ديالكم انكم تمشيو في نفس داكشي اللي بغيتو نتوما، تكونوا مرتاحين. هما الاولين، نتوما هما الاولين، تفكروا في راسكم هما الاولين، وعاد باش تفكروا في الاخرين، يا اما العائله، يا اما صحابك، يا اما جيرانك، يا اما اللي بغى يكون. الاهم هو انت. وبعد مرات خصنا نتعلموا نكونوا انانيين باش نقدروا نزيدوا لقدام. نتمنى انكم تكون عجبتكم القصه، وانكم ما عرفتش وقولوا لي شنو هو لي كريتيك ديالكم، ولا واش متفقين معايا ولا ما متفقينش معايا، والاسئله ديالكم. وبغيت نسمع يعني كل شيء ايجابي سلبي، زعما جو مون فو، ما نكذبش عليكم. انا بغيتو تقولوا الا بغيتو تسبوا ما عنديش مشكل، ولكن كنتمنى انكم ما تسبوش. وشكرا ودمتم سالمين.